السلام عليكم. درس نقدم اليوم إن شاء الله هو لي فاكتور بيوتيك إلى ترانسفير دو لا ماتيير et de l'énergie dans les écosystèmes. درس اللي ماشي صعيب، درس سهل اللي خاصني نعرف غير لاباز ديالو، خاصني نعرف من الكوليج كان عندي واحد لاباز. نشوفو هو سيتادير لي فاكتور بيوتيك، نشوفو علاقة بين الكائنات الحية وكيفاش الى ترانسفير دو لا ماتيير، كيفاش تنتقل المادة اي لينيرجي. عارفين العلاقة اللي بين الكائنات الحية كتكون واحد العلاقة تاع غولاسيون تروفيك، هي علاقة غذائية. أول حاجة خصك تكون عارف الكور في لاباز ديالي، خصك نعرف لا ريجيم أليمونتيغ. لا ريجيم أليمونتيغ هو الأنظمة الغذائية. الو حنا عارفين ديجا قريناها، عرفنا خدينا يعني لوكا ديال لوم هو اومنيفور. علاش هو اومنيفور؟ كار il mange parfois des végétaux et des viandes. c'est-à-dire يعني الانسان كياكل حيوانات، كياكل ماشي حيوانات بليطو، كياكل لحوم يعني لاحم وعشب. اومنيفور كيتسمى بالعربية قارد. عندنا لي زانيمون اوتر زانيمون كي مونج لارب، كياكلو غير الاعشاب يعني العشب، اللي غادي نسميوهم هما herbivores. هذا هو لو دوزيام ريجيم اليمونتير. لا تخوازيام ريجيم اليمونتير هو كارنيفور. علاش كارنيفور؟ كار il possède دي لون كانين. شنو لي كانين؟ هما الانياب، هما حيوانات لاحمة. كار il mange autre animal، كيتغذى حيوان اخر. بحال قدامنا دابا كاين واحد غولاسيون اونتر لي زانيمون، اونتر او علاقة بيناتهم. الوغ العلاقة اللي غادي تكون بيناتهم هي سيتي غولاسيون تروفيك، هي علاقة غذائية. الوغ كما كتشوفو هنايا عندنا لي فيجيتو. الوغ توجور دون لاشي اليمونتير، التسلية الغذائية. on va commencer par les végétaux. غادي نبداو باش من الاولين. الوغ لي فيجيتو، les végétaux est mangé par quoi? Par exemple par le lapin. Alors le lapin est mangé par le renard. Alors vous avez maintenant une chaîne alimentaire. Alors لسولتكم مثلا كاين لا ريجيم اليمونتير، غتجي le lapin مثلا عنده ريجيم اليمونتير herbivore. علاش herbivore؟ car il mange des végétaux، كياكل نباتات. اما مثلا لو غونار شنو غتقول ليا؟ la régime alimentaire c'est un régime alimentaire carnivore car il mange autres animaux اللي هو le lapin alors carnivore. هذا هو le régime alimentaire. alors علاقة اللي كاينة plusieurs relations entre les animaux chez l'alimentation في التغذية. alors on a la prédation، هي relation trophique interspécifique en faveur de prédateurs nuisibles pour le proie. c'est-à-dire هي واحد العلاقة غذائية ما بين جوج، وفافور كتكون مفضلة بالنسبة للمفترس والضارة بالنسبة للفريسة. بحال المثال اللي خدينا entre le renard et le lapin. alors بالنسبة للوكا الثانية هو le parasitisme، هي واحد relation trophique interspécifique basée sur l'exploitation d'un être vivant appelé le hôte par un autre appelé le parasite bénéfique seulement pour le parasite. c'est-à-dire هي واحد علاقة غذائية بين جوج basée sur l'exploitation d'un être vivant appelé le hôte. كتكون واحد العلاقة ما بين كتم بعد الطفولة الظاهرة هذه. إلا خدينا مثلا بحال لابيس كيسيس لو سون دو شا، خدينا هاد ليكزومبل هذا. البرغوث اللي كيمتص الدم من لو شا. الوغ لو شا شنو غنسميه هنا؟ هو اتر فيفون ابولي اوت، هو يعني اوت نقولو المسكن. وبالنسبه لهنا لابيس البراغيث هي غتكون ابل بارازيت. كنقولها بارازيت علاش؟ هي مستفيده بوحدها،
il bénéficie seulement pour le parasite. هادشي اللي كاين. alors هنايا كيكون لو شا هي appelée hôte كتكون هي nuisible pour lui كتكون ضارة pour le chat et تكون bénéfique seulement pour le parasite كتكون مفيدة بالنسبة للبارازيت. هنايا لا سامبيونس هي التكافل هي relation interspécifique obligatoire et permanent bénéfique pour les deux parties. كتكون واحد العلاقة كتكون obligatoire ضرورية وكتمكننا ضروري حتى تكون obligatoire. تاني حاجة bénéfique كتكون مفيدة pour les deux parties c'est-à-dire pour les deux espèces. alors هنايا ناخدو واحد لو كا ديال الشيلون. لا فلور انتستينال هما كنقولوا نباتات المعوية هما دي بكتيري دي بكتيري يعني دي بكتيريات نبات اصل نباتي بروفيت كيستافدوا من البروفيت دو 37 دوغري اللي كاينه في لو كور ديالنا ايما اي دو نوتريمون كيستافد حتى من المأكولات ديالنا مي حتى هو كيستافد منهم. علاش؟ هما كيبروفيت دان ديفونس ايمونيتير كيعاوننا في المناعه ديالنا. باش تفهموها جو معايا بوجيت فيديو. هادو هما لي بكتيري كتشوفهم كيديروا واحد الباريير هذا في لونتيستان غير في الماء الداخلي ديالنا كيديروا واحد الباريير. الا جاو مثلا لي ريفيو اليمونتير كيجيو بكتيري كيبغيو يدخلوا لداخل ما كيقدش حيت هادو كيجيو واحد لوغا كوم ان باريير كيحميو كيحميونا. ثاني حاجه كيوليو هما باينين فاش جاو مثلا الايمونيتير هما كتلموا بالعميات خلايا ديال المناعه كيلقاو دي بكتيري كيدخلوا كيقضيو عليهم. الوغ هادو كيكونوا دي ريلاسيون بينيفيك entre les deux obligatoire. هنا بالنسبة la coopération هي relation interspécifique non obligatoire non permanente bénéfique pour les deux parties. هي العلاقة بين جوج ماشي ضرورية وماشي bénéfique pour les deux ما كتكونش مزيانة يعني bénéfique مزيانة pour les deux. non désolé هي relation interspécifique non obligatoire mais bénéfique pour les deux parties كتكون مستفيدة بيناتهم بجوج ولكن ماشي ضروري ماشي بحال هادي ضروري اوبليغاتوار با مثلا بحال لي زيباي بحال النحل اي لي بلانت. لو كومونساليزم هي relation interspécifique non obligatoire et non permanente bénéfique pour une seule partie sans nuire à l'autre c'est-à-dire حالات par deux relations par deux espèces بين جوج كتكون seulement bénéfique par une seule espèce كتكون غير مفيدة بالنسبة لواحد والآخر لا. بحال في هاد اللوكا هذا خدا واحد لاناليد هما الديدان كي فيف à l'intérieur des étoiles de la mer كيعيش في الداخل ديال التدفات ديال الétoiles de la mer. التدفات كتكون كنقولو نجمة البحر. هنا مثلا لا كومبيتيسيون المنافسة la relation intraspécifique ou interspécifique sur une même ressource nuisible pour les deux partenaires lors d'un manque de ressources. C'est-à-dire que tu as une منافسة بين deux espèces ولا pour les deux partenaires جوج شركاء ياك ملي كتنقص الماكلة سي نورمال ملي كتكون عندنا واحد لا كونتيتي كتكون ناقصة الماكلة كتوقع المنافسة على داك الماكلة سواء تقدر تكون باغ لي فيجيتو ولا اوتر les autres espèces. alors هنا عندنا ثاني لا relation trophique عندنا واحد التمرين اللي ساهل. dans un écosystème on remarque les relations trophiques suivantes. alors le criquet se nourrissant des végétaux et sont mangés par la grenouille, les grenouilles qui se dévorent par le serpent. Les serpents peuvent être chassés par les rapaces c'est-à-dire في واحد الانفيرونمون في واحد البيئة مثلا في ايكوسيستيم واحد الحاملة بيئية كنلاحظوا
نلاحظ مجموعة من مثلا علاقات غذائية. أن الكيكي هو جراد يأكل نباتات. هنا لا غرونوي سي نورمال لي غرونوي كي ياكلو لو كريكي. الوغ ولو غرونوي ممكن كتتكال من طرف لي سيربون، و لي سيربون ممكن انه يتقتل باغ لو راباس. لو راباس هو الصقر ممكن ياكل لو سيربون. الوغ كون فورم دي زاتر فيفون انتر او شو كيديرو هادو انتر او. الوغ سي نورمال راه باينة لا ريبونس شنو غتكون. il forme une chaîne alimentaire كون واحد السلسلة غذائية. Alors, هنايا عندي le reprendre cette relation sous forme de chaîne. On utilise le symbole manger pas. Alors غادي نبداو. Alors les végétaux est mangé par le criquet est mangé par le grenouille est mangé par le serpent est mangé par le rapace. يعني النباتات يأكل من طرف الجراد يأكل من طرف الضفدع والضفدع يأكل من طرف التعبان والتعبان يأكل من طرف الصقر. Alors la relation est une chaîne alimentaire est formée par trois composants. Les végétaux sont des producteurs, par les producteurs et les consommateurs et les décomposeurs. Alors, ils forment enchaîner une relation trophique. Alors, donnez-nous chaque élément de cette chaîne. Alors, les producteurs, les végétaux, toujours les végétaux. Les plantes chlorophylliennes autotrophes qui produisent la matière organique à partir de la matière minérale grâce à la photosynthèse. Alors, هما نباتات جذورية. ما كنبداو من الديبار شنو كيديرو va capturer les rayonnements lumineux كياخد أشعة ضوئية. Puis sont des autotrophes كيديرو التغذية الذاتية كياخدو اللو لي سيل مينيرو ديوكسيد دو كربون كيديرو هادشي كامل باش كيصاوبو لا ماتيير اورغانيك هي المادة العضوية. هي أول مادة عضوية كيصاوبوها هما لي فيجيتو. الوغ اللي كانت الماتيير اورغانيك هي فيها واحد لينيرجي. علاش نورمالمون قدام من لو سوليل انا عارفه لي سوليل حتى واحد لينيرجي تيرميك تاع الطاقة الحرارية. هما هاد لي فيجيتو كيحولوا ديك الطاقة الحرارية الى طاقة كيميائية في المواد الغذائية ديالنا اللي كنسميوها ماتيير اورغانيك، مثلا لي فخو لي ليغوم ولا لي فاي اكسيتيرا. الوغ ها نباتات وجدو لنا برودوي وجدو لنا لا ماتيير اورغانيك وجدو لنا كلشي. الوغ شنو كيجيو لي كونسوماتور. اول كونسوماتور يكون هما كونسوماتور بريمير سي نورمال كيكونوا مستهلكين الدرجة الأولى حيت هما غياكلو لي فيجيتو. الوغ لا ماتيير اورغانيك غادي لنا من هاد النباتات اللي صابوها هما الاولين تنتقل لي فيجيتو. سي نورمال تنتقل للحيوانات العشيمة حيت هاد لا ماتيير اورغانيك فيها لينيرجي. اذا هاد علاش كناكلو حيت لي زانيمو كيحتاجو حتى هما الطاقة داكشي كيديرو الغذاء ديالهم. الوغ ياخدو لا ماتيير اورغانيك تنتقل المادة الغذائية من لي فيجيتو فيغ لو كونسوماتور بريمير. عاوتاني شكون ياكل هاد لي زانيمو اغيبيور كياكلو كونسوماتور سيكوندير اللي حتى هما اللي غير كياكلو لي زانيمو اغبيفور. اذا الطاقة لا ماتيير اورغانيك كتحول من لهنا لهنا حتى الانرجي كتحول من هنا لهنا حيت لا ماتيير اورغانيك الداخل ديالها فيها الانرجي. هذا دي الكونسوماتور تيرتيير هما الثالثين مسيك الدرجة الثالثة. هما لي زانيمو كارنيفور سنويات لي زانيمو كارنيفور. هادي كياكلو حيوانات لاحمة أخرى. Alors, toutes les chaînes alimentaires débutant par les végétaux et producteurs de la matière organique. Certains maillons interférant avec plusieurs chaînes alimentaires, ces intersections entre les chaînes alimentaires dans un écosystème forment un réseau trophique. Je vous la question maintenant. Alors, là, alors, le schéma elle représente quoi? Elle représente un réseau trophique. Vous avez quoi? Vous avez plusieurs chaînes alimentaires. Toujours dans la chaîne alimentaire, on va commencer par les végétaux, puis les aliments herbivores, puis les aliments carnivores, puis les carnivores plus forts. Les carnivores plus forts, elles mangent des autres carnivores.
الوغ نكملو. خصنا نعرفو بعدا علاش كناكلو كنديرو واحد كتكون واحد لا غولاسيون تروفيك اونتر لي زانيم اونتر او، علاش كيكون الغذاء ديالنا. الوغ كون فو فوايي في لي ماتش عندنا لا سورس ديال لينيرجي هي نورمالمون هي الاولى كما شرحت لكم. هي نورمالمون هاد لي سورس انرجي كيعطيونا واحد الغيرمون ليمينو اشعه ضوئيه. هنا لي بلانت كلوروفيليا نباتات ياخدوريه في واحد الخاصيه غادي تقراونا عام جاي ان شاء الله. هما فكابتشيغ هاد لينيرجي كيستغلوا هاد الطاقه هادي وكيحولوها سو فورم لينيرجي شيفيك لينيرجي شيميك كيحولوها الطاقه كيميائيه دون لا ماتيير اورغانيك اللي كنسميوها كتكون في داخل الماده العضويه. الوغ هما هادو. الوغ لينيرجي لومينوز elle est captée par le chlorophylle chloroplaste دي بلانت. هما هادو كياخدو هادو كيحولوها لا ماتيير اورغانيك. الوغ هاد الصيغه كيميائيه ديال لا ماتيير اورغانيك كتسمى الظاهره لا فوتو سانتيز هي التركيب الضوئي. الوغ باش نديرو هاد الظاهره شنو خاصنا لا لوميير بليس ديوكسيد دو كربون بليس اش دوزو pour fabriquer la matière organique. الوغ نشوفو تطبيق اخر دابا نفس التمرين. Dans l'achat alimentaire est présenté par le tableau. عندنا لي نيفو تروفيك لا بيوماش هي هي الكتلة الحية هي لا ماتيير علاش دي لتر فيهم سيتادير هي كناخدو مثلا حيوانات كنحيد منهم العظام ما كيتحسبوش كمادة عضوية اللي كيتحسبو ولا بارتي مول سيتادير هي كتحسب مادة لاحمة هي لا ماتيير اورغانيك. الوغ كنعبروهم على بيوماس طون 3.7. لو فوتون بلانكتون في مثل تسمعوا هاد القضية لو فيتو لا فيتو بلانكتون فيتو هي سون دي فيجيتو زو بلانكتون زو سون دي زانيمو. الوغ لو فوتو بلانكتون هما كيعيشو في السيرفاس دولو كيعيشو في سطح الماء. هما لو فوتو بلانكتون هما نباتات كيعيشو في سطح الماء عندهم 1000. زو بلانكتون حتى هما ماشي نباتات مي حيوانات بحال دي باكتيري كيكونو دي 150 كتلة ديالهم. الوغ لام اي ساردين. الوغ dans la chaîne alimentaire répondez par le tableau. نخليكم نتوما تطلبوا هادي وشريط الوقت حاولوا تطلبوا التمارين. الوغ calculer le rendement de productivité de la biomasse entre chaque des deux niveaux de la chaîne alimentaire. انا نوريكم علاقة calculer le rendement total de la productivité de la biomasse et de la chaîne alimentaire. باش فهموها calculer le rendement هو المردود الانتاجي ديال الكتله الحيه اونتر شاك دو نيفو. يعني غنشوفو اونتر شاك دو نيفو ملي غنصاوبو لا شان المونتير خصنا نشوفو ما بين نيفو و نيفو شنو كاين. الوغ كالكول غودمون توتال برودكتيفيتي شنو غنشرحوها كومبار لي ديفيرون غودمون دو برودكتيفيتي لا بيوماس كالكولي et peut en déduire et reposer le pyramide de la biomasse de la chaîne alimentaire. Alors نورمال خليتكم الوقت باش تطلبوها. اذا هنا لا فوتون بلانكتون حاولوا اسيو بعدا الكلام ديال اللي كانوا عندي حاولوا اسيو بعدا يخدموا هادشي هذا الرسم غادي شوف كوريجي. الوغ لا شين اليمونتير سي نورمال غادي نبداو بلي فوتون بلانكتون هما النباتات مونجي بار لي زو بلانكتون هما هادو بحال البكتيريا حيوانات مونجي بار لو ساردين مونجي بار لو طون مونجي بار لون. هادي لا شان اليمونتير. الوغ لو غودمون العلاقه اللي باينه ديالها هي لا فالور دو مايا سوبيريور ديال الحلقه العلويه على الحلقه السفليه اللي كتكون عندنا. الوغ السفليه هي هادي العلويه مثلا هي هادي اتباع شنو غتولي هادي علويه وهادي سفليه غتولي هادي علويه هادي سفليه هادي علويه هادي سفليه. ولكن هما حطوا لي هنا واحد العلاقه شنو هي entre chaque deux niveaux. الوغ هاد النيفو الاول ها النيفو الثاني ها النيفو الثالث ها النيفو الرابع. كل ما درت لنا entre chaque نيفو قالك مثلا entre chaque نيفو شنو غادي نطبقو العلاقه ديريكتومون. يعني غناخد هادي نقسم على هادي نضربها في 100 عاوتاني بغيت نحسب هادي غنشد هادي نقسم على هادي حيت شنو خاصنا هادي هي سوبيريور في هاد الحاله وهادي هي انفيريور.
عشان هذه سيبيريور هذه انفيريور، هذه سيبيريور هذه انفيريور. لكن هما شنو قال لنا؟ كاين واحد البياج قال لك اونتر شاك دو نيفو، يعني ما بين هاد النيفو الاول النيفو الثاني النيفو الثالث النيفو الرابع. الوغ سهله ار ان ما بين فوتون بلانكتون و زو بلانكتون، نقدروا نطبقوا علاقه اللي باينه. نشدو فين هي فوتون بلانكتون، هذه الفوقانيه 250 سيبيريور نقسموها على 1000 نضربوها في 100 تعطينا واحد لا فالور. تفهمنا؟ نمشي غنديرو الثانيه والثالثه والرابعه. هنايا قال لينا ساعه 3 كالكولي غودمون توتال. الوغ سي نورمال هنا عقلوا على خاصيه كما سمينا غودمون توتال ولا جلوبال. شنو غادي نديرو؟ غادي ناخدو يعني لا فالور ديال البيوماس سيبيريور اللي هو نون، شحال البيوماس ديالو هي 0.25، نقسموها هادشي هو لا فالور دو مايان سيبيريور هي جلوبال مردود الفوقاني على واحد على اقل واحد اللي هو فوتون بلانكتون انفيريور، يعني هذا سيبيريور انفيريور هو جلوبال. لما جلوبال كنمشيو اخر السلسله نقسم على اول سلسله في البدايه ديالها، على النهايه نقسمو على البدايه نضربها في 100. ديجوني الوغ داكشي اللي درنا هي 25 مقسم على 1000 تعطينا 2.5. Question 4. Alors, le rendement de biomasse est variable d'un niveau à l'autre, qui est tiré d'un niveau à l'autre. Il diminue de producteur vers dernier consommateur. Le plus grand rendement de productivité de la biomasse est absorbé de la consommation directe du producteur. Alors, là, il y a diminuer. Alors, il diminue des producteurs vers le dernier consommateur. قلت لك غادي كتنقص سي نورمال، حيت لما تبقى كدير من لهنا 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 غتبقى غادي كتنقص. Alors, le plus grand rendement de productivité de la biomasse est observé dans le consommateur direct du producteur. أكبر كمية ديال الغدو المردود هي الأول ملي حسبناها، هادي أول وحدة كبيرة. أما كل ما كندوز أوتخ نيفو غادا كتنقص لا بيوماس. علاش؟ حيت لو نزيدو كيلو 30 de la biomasse accompagne d'une grande perte de la matière surtout dans le niveau trophique supérieur. حيت الكتلة غادا كتنقص كانت كتاع، حنا غنفهمو واش كتاع من بعد. هادو هو البيراميد. كنبداو الفوتون بلانكتون هما هادو، زو بلانكتون ساردين طون اي لون. ديما في اسفل الهرم كيكونو لي فيجيتو، مورا حيوانات عشيبة، مورا حيوانات لحيمة، مورا حيوانات لحيمة سيكوندير اي تيرسيير. هادو بروديكتور، كونسوماتور بريمير، كونسوماتور سيكوندير، تيرسيير، كونسوماتور نيميرو 4. مفهوم؟ الوغ هنا قالك الغودمون اشاك انتر دو نيفو، يعني هذا نيفو نشد هذا نقسم عليه نضربها في 100. دو نيفو نشد هذا نقسم على هذا نضربها في 100. 3 نيفو نقسم هذا على هذا نضربها في 100. هذا 4 نيفو نشد هذا نقسم على هذا نضربها في 100. الا قال لي مقالش لي اون شاك اونتر نيفو بحال هنايا، قال لينا اون شاك دو نيفو. لكن هنا شنو بغينا؟ اللي قال لك هنا اونتر شاك نيفو ماشي دو، اونتر شاك نيفو. الا اونتر شاك نيفو شنو غادي نديرو؟ غنشدو هادي مثلا الاولى نقسموها على هادي هي الاولى ار 1، ار 2 هي هادي منقسمهاش على هادي، فهاد الحاله نقسمها على هادي ونضربها في 100. نشد هادي عشان نقسمها على هادي ونضربها في 100، نشد هادي ونقسم على هادي ونضربها في 100. نكملو الدرس ان شاء الله في الحصه المقبله في الدوزيام بارتي، نشوفو لا فلي دونيرجي باش لا ماتش اورغانيك كيفاش كدوز لا بيوماس كتله. دابا غادي نشوفو لا فلي دونيرجي الحصه المقبله ان شاء الله.